خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. طبعا غبرت عليكم مره اخرى، عارفه راسي كنغبر وكنرجع كنغبر وكنرجع. اولا هذا المكياج هذا درت به واحد البتيت تشالنج في انستغرام. الا مازال ما نتوما مابونين عندي في الانستغرام غنخليه لكم هنايا. مرحبا بكم، دخلوا قربنا ل 200 كا، يعني انا فرحانه بزاف والحمد لله. هنا في اليوتيوب قربنا ل 13 كا، فشي حاجه زوينه بزاف غدا ولا فامي ديالتنا تتكبر. وبالنسبه للموضوع ديال هذا الفيديو غندير لكم فيديو اول ديال مشترياتي، اشنو خديت في هاد لا بيريود الاخرانيه ديال هاد الفتره ديال الدخول المدرسي، الغونطري، يعني سواء الخدمه سواء لي زيكول، الموسم جديد، داخل البرد، شحال من حاجه. فكنديروا دي زاشا. وبيان سور نتوما عارفين باللي هاد الفتره هادي وخصوصا انه بعد كورونا، يعني الشهور اللي قفلوا فيها لي ماغازان، فخرجوا هادوك الحوايج اللي بقاو في لي ماغازان في هذيك لا بيريود اللي كانوا سادين فيها، دابا راه خارجين اون سولد. يعني الناس اللي بغات دير دي زاشا وتشري هميزات وتشري شي حاجات زوينه للبرد، غادي تلقاو فوتر بونور. انا ما درتش واحد لاشا اللي كبيره بزاف، واصلا ما شريتش كلشي دقه وحده، فحتى جمعت كاع داكشي اللي شريت، فغادي نوريهم لكم. وكذلك نوريكم شي حاجه ديال الميك اب اللي كنت خديتها من لا مارك بيس. فاول حاجه غنبدا لكم بها هو واحد لا فيست من ديفاكتو. هاد لا فيست انا ملي شفتها ماشي غير وقعت في غرامها، شي حاجه كبار من هكذا. فوالا اون فيست طاير بحال هكذا، فيها لي مونش 3 كار كيجيو بحال هكا تيتشدوا من هاد الجهه، فيها واحد بتي بوطون، ما كتجي فيها حتى شي بوطونه ولا شي حاجه. البوطونه واش نصديفه. وفيها دي فغي بوش من هنايا بحال هكا، هي خفيفه ماشي غليظه ولكن زوينه، يعني لهاد الوقيته هذه زوينه بحال هكا دايره، ما فيهاش فتيحه من هنايا. وكتجي انا بعدا حيت فيا متر 57 جاتني حد لي كويس. غنحط لكم شي فوطو هنايا ديالتي وانا لابساها، جاتني خطيره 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 بزاف. وهذه خديتها من لا مارك ديفاكتو. فوالا من لا مارك ديفاكتو، خديتها من ديفاكتو ديال مارينا مول. وهذه لقيتها في لي سولد ب 200 درهم، 199 درهم بالضبط. يعني تخيلوا لو بري انيسيال ديالها كان وقيلا 350 درهم، يعني حيدين فيها واحد 150 درهم. صراحه عجبتني، وانا باغا ندير اون كوليكسيون ديال لي فيست طاير، لانه كيعجبوني. اولا كيتلبسوا كاجوال وكيتلبسوا حتى يعني فورمال، وكيجيوني كنقولوا كيهنيوك. اي لبسه بغيتي تلبسي تقدر دير على تيشيرت سروال كحل وتزيد عليها اون فيست كيف ما كان لونها. ندوزو لثاني بياس خديتها وحتى هي خديتها من ديفاكتو. وثاني حاجه خديت هي هاد لا شوميز جون من ديفاكتو مره اخرى. وهاد لا شوميز باش عجبتني هي لا كولور ديالتها جون، هي ما فيهاش غير الصفر، فيها بزاف ديال لي كولور واحد اخرين وبزاف لي موديل، وكاينين منهم بدي بري مختلفين. انا مثلا هذه اللي خديت كيف ما تشوفوا طويله، انا كيف ما قلت لكم قصيره، جاتني طالعه على الركبه بشويه. و لي مونش ديالها 3 كار حتى هما فيهم واحد الصديفه بحال هكذا طويله. ولا طاي ديالتها نقول لكم في الصاله ديالتها جات بحال ساغي من الفوق وغادا وتتهبط. انا عجبتني بزاف ومبرده، يعني ديال هاد الوقيته بالضبط. وهذا هذه زوينه، وحتى لا ماتيغ اولا الثوب ديالها تيشرب العرق، يعني ما غاديش تزمتكم او ما غاديش تصهدكم. هذه خديتها ب 129 درهم، ولكن هذا البري ديالها بلا لي سولد. وقيله دابا راه ولاو خرجوا فيهم لي سولد، وقيله دايرين بشي 100 درهم. وكاينين بزاف لي ستيل واحد اخرين بلي مونش طوال موتيف سون موتيف في ديفاكتو دايرين من 100 حتى 150 درهم تقريبا. هذه هي ثاني ارتيكل خديت. وثالث ارتيكل هاد المره غنمشيو من ديفاكتو وغادي نحطوا الرحال في ليفتيز. خديت منهم هاد لا شوميز هادي بحال اون غوب، مثلا البنات اللي ما دايرينش الحجاب يقدروا يلبسوها غوب. فوالا حيت طويله وفيها هاد الجهه هكا بحال هكا تصيغي لا طاي. انا خديتها في الاكس ال. راه غنحط لكم عاوتاني شي تصويره هنا. المهم ديواش فهاد الكركبه هادي، راه زعما راني قاديت وطرفت من هادشي اللي عطا الله. فكيف ما قلت لكم خديتها في الاكس ال، جاتني شويه واسعه ولكن جاتني زوينه، يعني المحجبات جات واعره. وديجا راني كنت لابساها في الفلوق الاخراني اللي حطيت لكم. هذه خديتها في لي سولد وقيله ب 129 درهم حتى هي.
كان لو بري انيسيال ديالها شي 250 درهم. ما عرفتهمش واش باقيين او لا في لي سولد. حتى هي عطيني 3 كار لي مونش ديالها وكيجيو ساغي بهاد ليلاستيك. وهنا كيف ما شفتوا كاينين 3 بوطون وصافي طويله وفيها هاد لا كولور، في واحد لا كولور بيج، واحد لا كولور بيج بحال غادي للمارون. فوالا هذه ثالث حاجه. غندوزو لرابع حاجه اللي خديتها من بنت عمت ليفتيز اللي هي زارا. اي فوالا هاد الحاجه اللي غنوريكم دابا. دخلنا دابا للصح، دخلنا للبرد، دخلنا شهر 11 شهر 12. هي هاد الجاكيطه اللي فيها نص ديالها اونجين ونص ديالها هاد لا ماتيير اللي ما تتسقمش ليا سميتها. عرفتوا هاد لا ماتيير اللي كيديروها في لي زونسومبل ديور وكيديروها حتى في زاغا بزاف. هاد الجاكيطه هادي سي ان انورم كود كور. عرفتي في اللبسه واعره بزاف. وملي شفت لو بري ديالها ما فكرتش جوج المرات خديتها. شوفوا لو بري ديالها بشحال، 199 درهم. خطيره. راني وريتها لكم ديجا في الفلوغ اللي فات الثاني. كيف ما تشوفوا حتى هي تجي شويه طويله، يعني حد النص ديال لي كويس ديالي. فيها دي بوش، سو سون با دي فورس بوش، دي بوش حقيقيين. من اللور ها كيفاش كتجي تاني فوالا. ولكن عندي لكم واحد الخبر خايب، هو انه هذه خديتها من زاغا موروكومول. مشيت مؤخرا تاني الموروكومول ومشيت قلبت عليهم واش باقين، ما لقيتهمش. يمكن تكون في زاغا ديال المعارف او لا شي زاغا وحده اخرى. غالبا غيكونوا هادو ديال لا كوليكسيون اللي فاتت كيف ما قلت لكم، وبقاو ليهم خرجوهم اللي كيداوهم ب 200 درهم او 199 درهم. اخر حاجه فيما يخص اللباس هو ان بونطالون اون سيميلي كوير، ماشي كوير، هو هذا فوالا كيف ما تشوفوا. كيجي لا طاي ديالته هكذا بالبلاستيك بحال هكذا. وهو يا لو ستيل بوي فريند. نوريكم من اللور كيفاش تيجيو هاد الرجيلات ديالو، كيجيو بحال هكا واسعين. فوالا هذا خديته من ال سي وايكيكي، وهذا خديته ب 139 درهم في الوقت اللي كان ب 239 درهم. حمقني بزاف. وانا كنصح اي بنت في الشتاء ضروري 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 يكون عندك ان بونطالون نوار اون سيميلي كوير ولا كوير، حيت كيجي مع كلشي. اي حاجه لبستيها معها تيجي معها غزال. فوالا بهذا السروال الجميل غنكونوا سالينا الملابس. اما دابا غادي ندوزو واحد الكاتيجوري اخرى وهي الشرابل. اول مره غنوريكم الشرابل في لاشين ديالتي. علاش هاد الشريفلات غنوريهم لكم وصلوني من عند واحد لا مارك، غنكتبها لكم هنا لاباج ديال انستغرام. هي واحد لا دام اللي عندها يعني لا بوتيك ديالها قديمه من شحال هادي وهي خدامه في البلدي، ماشي غير لي بابوش، كتبيع حتى القفاطن، جلالب، تكاشط. مؤخرا دارت لاباج ديالتها انستغرام اللي خاصه غير بلي بابوش، وتواصلت معايا وصيفطت ليا جوج ديال لي بابوش اللي غزالين بزاف. وانا خديت دي بابوش سون بلوس تراديسيونيل، مي كاينين عندها دي بابوش عرفتي ملي كنشوف هذوك لي بابوش اللي عندها جا كراكي. وان شاء الله وقيلا غناخذ من عندها شي دوطخ بابوش، وسيرتو انهم حتى نحط لكم هنا ولا هنا شي فوطو ولا جوج ديال هذيك لي بابوش اللي كنهضر لكم عليهم. اول حاجه اول بابوش كيجيو بعدا في هاد بحال هكا ساشي هكذا داك ستيل برانسيس ونيبات. هاد الاولاني اون نوار غنوريكم كيفاش داير. فوالا لو بروميي بابوش كيفاش داير، فيه هذاك الستراس وفيه هاد البلاتفورم هكا اللي كتعلي شويه. سون تري كونفورطابل في المشيه، جربتهم ديجا. فوالا لو دوزيام بير هذا خديته في 38. انا في الاصل كنلبس غير 37 باسكو ما تنساوش باللي لي بابوش دائما كيجيو صغارين. دائما خصكم تاخذوا شي طاي كبر من لا طاي ديالكم باش يجيوكم هما هادوك. فوالا لي دو بير كيفاش كيجيو هكا فاغني مع هادوك لي ستراس و ايتو. عجبني بزاف. انا نعاود نخلي لكم لاباج هنا لتحت. تواصلوا معاها كيديروا لا ليفريزون ا دوميسيل. ثاني بابوش خديتو فوالا عطاني الساشي ديالتو اللي تيجي فيها هذه في الكري هاد المره ماشي ترونسبارونت، زوين.
وهاد المره خديته في المارون. هذا باغ كونطخ جاني شويه كبير، واخا خديته اون 38 كان راني ناخدو اون 37، مي هو لو ستيل ديالو ترى. فوالا شوفوا هاد لابوتي هادي كيجيو فيه بحال هكذا كيف ما تشوفوا السفيفه في الجناب والسفيفه تاني في لي طالون ديالو، كتجي بحال عرفتي هكا الملمس ديالها رطب وزويون. اي فوالا هذا حتى هو خديته اون 38 ولكن جاني شويه كبير. كنتو باغي شي بابوش بحال هكذا، وكيف ما قلت لكم راه عندها دي ستيل اللي خطيرين. فوالا هادو هما جوج ديال لي بير ديال لي بابوش اللي خديت. ودابا غندوزو لاخر حاجه. وقيلا الفيديو جا طويل، واخا زعما راه ما عنديش بزاف د الحاجات، مي اخر حاجه غنوريكم اللي هي الميك اب اللي خديته من عند لا مارك بيس. خديت 3 د الحاجات بحال هكذا. اول حاجه هو الكرايون اللي دايره دابا في لي ليفر ديالي، زدت شويه د بلونز باش يعطي هكا غلوي. فوالا ان كرايون كيت نجر عادي بالنجاره. فوالا لا كولور ديالته واحد النيود هكا كريمو. هانتوما شتي لا كولور شحال زوينه، كريمو زوين فيلفيت على لي ليفر. ما عرفتش كيفاش نوصفو، مي واعر صراحه. ما بقيتش عاقله على لي بري. ثاني حاجه خديت وهو هاد الروج على ليفر. فوالا ان روج على ليفر مارون نيود. هانتوما تشوفوا الفرق بين الكرايون وبين الروج على ليفر. غادي ندير لكم هنا السواتش، عرفتي فيه دي سوطون غوز. فوالا شتي كيفاش داير، زوين وكريمو بحق ماشي مات، يعني دغيا كيتحيد. مكتوبه فيه مات ليبستيك، شخصيا جاني ماشي مات، يعني عادي ولكن زوين. ثالث حاجه اللي شريت هي باقا في الميكا ديالها، هي غنحلها معكم، واحد الفاغاجو بيس. هذا كنت كنسبع عليه بزاف كولور بيش، وانا دائما تستعمل هادو لي بلاش كولور بيش. عجبتني لا كولور بزاف. ديتو واقيلا مع 60 درهم ولا 70 درهم، شي حاجه رخيصه بزاف زعما ماشي غالي. فوالا هادو هما لي زاشا ديالي. شنو خديت لهاد الغونطري سكولير، غونطري طرافاي، غونطري البرد. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. كنتمنى انها تكون عجباتكم، وما تنساوش كنتسنى منكم الدعم. بغينا نوصلوا القناه ديالنا ل 15k، حنا قرابين 13، ما بقاو غير 15، نوصلوها ثاني ل 20 وحنا غاديين. وان شاء الله بكل ما القناه كتكبر كل ما انا غادي نتحمس ونبقى دائما نصور لكم فيديوهات. وان شاء الله كنأكد لكم باللي المستقبل واللي جايين شي حاجات زوينين بزاف، ونصور لكم شي حاجات زوينين وغيعجبوكم بزاف. فوالا الى هنا ينتهي الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا به وعجبكم اشنو خديت، وكذلك خديتوا منهم افكار. مني لكم الف قبله كالعاده. السلام عليكم.